السلام عليكم. كما عودناكم على كل شيء جديد، بس لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس والإشعارات كي يصلكم كل جديد، وشاركوا الفيديوهات إلى أكبر عدد ممكن. اليوم أوضح لكم فد شي. هذا البلادي مسيادة أو المقلاع بالعراقي يقولوا له، بس ضفنا له مغناطيس على مود يكوم السجمات ويصير جواليت حاضر. هذا سهل وحلو تركيب البرغي ماله، تبديل اللاستيكة ماله كلش حلو. وهذولا من صنعنا، صنع فارس حداد، سوق القورية، كركوك. هذا بلاستيك عاج، وهذا حديد 6 ملم مسوي chrome steel، فد شي راقي. هذا البراغي ينفتح، تبديله كلش سهل، بس تحتاج درنفيس بهذا كما تلاحظون، ونيشانه كلش دقيق، تضرب الهدف بالملي. وهذا اليوم صنعناه خشب وحديد 6 ملم أسود مات، شبح نسميه، من أحلى اختراعاتي. وبي برغين، تركيبه كلش سهل، حتى درنفيس ما يحتاج. وضفنا له هنا قطع مغناطيس، هذا ضربة سبرتو سقل، هيجي لونه حلو خشن يبين، وكلش ناعم بلمسه، وكلش نيشانه عدل. كما تلاحظون هذا يمناوي، هذا يسراوي، تحكم من طرفين، ويتحكم يعني بالعكس الزمام عادي يسار ويجي يمين كما تلاحظون. من صنع فارس حداد، سوق القورية، كركوك. للحجز والطلب أبقي رقم تليفون فوق على الرابطة، أي واحد يحتاج خلي يراسلني ويصير خير. كمية، مفرد، جملة، عدد، توصيله ماكو إن شاء الله. تحياتي لكم.